السلام عليكم اخويا، بخير، صحة مزيان، معنا على المباشر ان شاء الله باذن الله. الاسم؟ من الحسن الموهوب، المزداد بحي المارينيين بفاس، عام 1968. حاليا كنسكن في بلاد بن سليمان هنا في هذه البلاصة هذه مده 46 سنة مع الوالد ديالي الله يرحمه. للعلم فقط، الاب ديالي كان كيحرث هذه البلاد هذه اللي كانت فيها تقريبا 2 الهكتارات، وكنا حنا دراري صغار ديك الساعة الله يرحمه كنا كنساعدوه هنا كنعاونوه. ان هنايا هو هاد الناس هادو كانوا جاو في 2011، ريبوا لشي ناس، عطاو لشي ناس، عوضوهم، شي وحدين بقاو هنا ما تفاهموش معاهم في الاستفادة، بقينا حنا منهم. حاليا جاو، انا المهم انا اللي ريبوا لي التالي هنايا نهار 9/1/2025 ريبوا لي. 8/1 كان عندي لقاء مع السيد الباشا ومع المقدمين ومع الناس السادة ديال العمران باش نديروا شي حل حبي بيناتنا هكا باش يشوفوا، لان قال لك حنا ما انت ما قيدناكش. قلت لهم ما كاين حتى شي مشكل، نشوفوا علاش لا. قال لك تمشي تشوف شي برطمات في الحي ديال البحيرة الفوق. وفي هذاك الحي هذاك ديال البحيرة حاليا ما كاين لا مواصلات، ما كاين لا مدارس، لا مستشفى، يعني كاين هذاك المركب ولكن بعيد. اللي ما عندوش الانسان اللي ما عندوش يعني المواصلات غيبقى تما، لا اله الا الله محمد رسول الله. مشينا شفنا وراونا جوج ديال الجهات، جهة فيها زوينة عجبتنا لا باس بها، وجهه الاخرى البرطمات اللي فيها مشقوقين مقاولهم، هما ما بغاوش يتباعوا لهم، بغاو يعطوهم لنا، حنا ما عجبوناش. قلت لهم حنا ديك البلاصة الاخرى اللي هذا راه عجبتنا. قال لك هذيك زايدة 3 المليون. قلنا لهم اسيدي ما كاين حتى شي مشكل، مرحبا، زايدة 3 غنخلصوا 6 غنخلصوا 9، وحنا خوت الحمد لله، يعني ما عندنا لاش اللي توحل في الدرسه ما تشبع. حنا انا مواطن مغربي وانتم بواتنا حاليا، بواتنا ومواتنا، ما كاين حتى شي مشكل، 9 المليون نخلصوها. بقات هكاك مخلوقه، يعني كان ديك الساعة 4:30 5 د العشية، لا غد ليه في الصباح 9:01، يعني كان 8 اللقاء كان 8:01 مع 5 د العشية، 9:01 صبحوا هنايا برجال الامن، بالقوى المساعدة، بالسيد القايد، بالعميد شرطه كيريبوا لنا. قلنا لهم وا صاحبي هو البارح مادين يديكم باش تفاهموا معنا وتعطيونا ولا نشوفوا الحل، يعني نمشيو حنا ما نضروش انتم ما تضروش، دابا جايين باغيين تريبونا كيفاش، فين غنمشي انا، فين غنهز حوايجي؟ قال لك حنا ماشي شغلنا، خصك تهز حوايجك. بقيت كنهز حوايجي، شي تهز شي تشفر لي طابلويات ديالي، عندي هنايا عندي مسائل ديالي قديمة اثرية بازاريه، تقبو الطابلويات، تقبو، شي تهرس شي تشفر، لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي اللي كاين. انا راه عندي الملف، هو عندي هنا الملف ديال هذا الملف هذا راه كنخدم عليه انا هذه دابا تقريبا من 2008 حاليا 2025، 17 سنة وانا كان ما كنخلي حتى بلاصة. في الوقيته ديال الحزب في هذا الشيء، فاش كانوا في هذا راسلوا البرلمان، ها هي عندي المراسلات، عطيتهم السيد الباشا وعطيتهم السيد القايد، بحيث عندي المحامي ديالي هو اللي وقف هذا الشيء، المحامي هو اللي مكلف بالمسائل. عطيناهم هذا، عطيناهم المراسلات، عطيناهم كل شيء، ما كاين حتى شي حاجة والو. ما شحال العدد؟ 139 اسره كانت في هذا الحي هذا 139 اسره. نعم. ودابا حاليا شنو دار الحل اللي داروا معاكم؟ الحل اللي داروا معنا والو، حنا جالسين دابا في بلايصنا ما شاء الله. لا، نهار 30 سبتمبر هما ما داروش معنا الحل. نهار 30 سبتمبر جاو هنا شي ناس انا ما عرفتهمش شكون هما، في شركة ولا هذا، بغاو قال لك يدخلوا هنا يحفظوها. انا كنعرف هذه البلاد هذه ما عندها حتى شي واحد. انا كما قلت قبيلة الوالد ديالي كان كيحرثها وحنا دراري صغار، حنا مازالين صغارين. بغاو هذا، قلت لهم اخويا الله يرحم الوالدين، بغيتوا تملكوا ملكوا، ولا بغيتوا تحفظوا حفظوا، ولكن حنا ما نضيعوناش. ما يعني التنمية مقرونة بهذا بالديمقراطية. حتى حنا راه حنا ناس ساكنين هنا 46 سنة ولا هذا، عوضونا واشي وديروا اللي بغيتوا. ما صافي مشاو بحالتهم، هما مشاو بحالتهم. انا ناخذ ليه كتبت رسالة للمحافظ في المحافظة الفوق في شارع الشفشاوني. دابا كنتسنى، هي عندي المراسله، عندي كل شيء، عندي هذاك وصل الايداع، كنتسنى الرد ديالهم. تعيشوا هنايا؟ كاين اخويا العيشة عيشه معذبة، اش نقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله. لا هنا يا خويا كاين العقارب، كاين الحنوشه، كاين ها انت كتشوف الوسخ، ها انت شوف هنايا الردم، كاين الله يدير شي، الله يصلح، الله يصلح. حنا صابرين تيفتح الله سبحانه عز وجل، الله يصلح مع هاد الناس هادو. تنطالبوا حنا بالتعويض ديالنا، صافي هادشي اللي كاين، التعويض اللي يعوضوا الناس يعوضونا حنايا كمواطنين مغاربة. ما بغينا لا 50 هكتار ولا 10 هكتار ولا 100 هكتار ولا 100 متر، بغينا اللي عطاو الناس يعطونا حتى حنا، صافي. السلام عليكم سيدي، كنشكركم بهذا التلاحق اللي تلاحقتوا بنا في هذا عين المكان ديال بلاد بن سليمان. الاسم ديالي العرج محمد. انا جاو لهنايا، جات عندي السلطة وقال لك سيدي غادي تريب، قلت لهم مرحبا، عطيتهم نعم سيدي المساعدة باش غادي يعني الاصلاح البلاد. راه حنا ما نهربوش من الحق، يعني الاصلاح ما كيهرب منه حتى شي حق. ومشينا معاهم اسيدي في هذا، ولا يمكنني في التالي ضروني. انا عندي جوج البنيتات مطلقين، عندي الدري تا هو بالمراة ديالو في عمره 34 عام. قال لك نص نمره، وهاد نص نمره نعطيوها له هو، واش غادي يسكن فيها؟ هاد نص نمره لما غادي تكفي؟ واش ليا ولا لولادي؟ حنا تسعة ديال الاشخاص، تسعة الافراد، عائلة مركبه. وعندي معاه 400 متر كانت عندي هنا اللي كنت كنوجد فيها 400 متر. عندي محل البيع والشراء، عندي باب من التحت وعندي باب من هنايا. دابا مني نعم سيدي ركبنا على سميتو، قال لك غتاخذ نص نمره، وحنا كاينين هنايا. الناس داو 33 واحد اللي داو بقعة بقعة بقعه. وهذا الشيء انايا ضرني في خاطري وضرني وضر لي وليداتي وضرني زعما في خاطري في كل شيء. تقريبا 40 او 42 عام وانا هنايا، هذه البلاد راها كانت في ملكي انايا. علاش انا يعطيني نص نمره باش يجي هو يحيدها لان هذا رئيس مدينة فاس يحيد لي انايا ويعطي للعمر؟ انا لا يعقل. او يدليوها هما في جيابهم بيناتهم اعوان السلطة وما تابع مع اعوان السلطه. هادشي راه خصو، هادشي خصو الناس المسؤولين يتابعوا، يبحثوا في هذا الموضوع ديال هذه البلاد بن سليمان. المسؤولين كنطلبوا من المسؤولين، وسيدنا الله ينصرو. حنا كنوجهوا هذا النداء لسيدنا، كنوجدوا هذا النداء لسيدنا الله ينصرو ويشافيه. حنا بغينا الحق ديالنا يبان في هذه البلاد بن سليمان. انا احتقروني ومشيت دخلت عند السيد الباشا ويعني استفزني انا ووليداتي. دخلت معايا جوج ديال البنات المطلقات، دخلتهم معايا واستفزني سيد الباشا وما عطانيش، بقى كيدور عليا بالكرسي ها وها، ما عطانيش كلمة نهضرها معاه، ما عطاهاليش. قال لي راه كاينين شي معوقين كثار منك فين تبان انت في الكروسه وما استافدوش. قسما بالله كذبت عليه، الله فوق مني، غدا امام الله نتحق معاه، امام الله غدا نتحق مع هاد السيد الباشا. هاد السيد الباشا اللي استفزني انايا، انا خصني يبحثوا في هذا الموضوع هذا. هذا اقسم بالله اللي كنقسم الله اللي خلق الدنيا والكون، وراه غنكونوا غدا تحت الارض، غنكونوا تحت التراب، وغادي ما نسمح له لا دنيا لا اخره لا السيد الباشا. الاستفادة كاع يقول لك في عين المكان، ولا يمكن اخويا الله اعلم. وانا النمرة راه ما قابلش بها ولو نموت شي، ولو نموت نشوف شي طريقه باش غادي نموت يكونوا هما مسؤولين عليا. وانا كنطلب اخويا من المسؤولين، وكنطلب من الله منكم انتم السلطة الرابعه، وكنطلب من الله من المسؤولين وانتم كسلطه، الصوت ديالي يوصل للمسؤولين الكبار. انا بغيت غير حقي، انا ما يعطيني حتى واحد من جيبو، انا حقي. انا 40 عام هنا، عندي جوج ديال المحلات، محل البيع والشراء ومحل فيه سكن 400 متر. نتفاجئ انا يقول لك نص نمره، وما واش ولينا مقانن ولينا حمام ولا ولينا قنيه؟ هادشي راه هذا راه كيضر في الخاطر وكيضر في القلب ديال الانسان هذا. والله الا الحشومه، اللهم الا منكر هذا. خويا انا منين ريبولي تفاجات، قال لك نص نمره، شوف صاحبك. قلت لهم انا ما خصنيش صاحبي، خصني النمرة ديالي بوحدي. انا ما رجعتي؟ وليت اخويا درت البراكه ديالي هنا وجلست. ما انا ما غير ما كان سميه ما كان حقي. منين رجعتي درتي هاد البراكه وجاو عندك؟ جاو، ما غنتحيدش، انا ما غنتحيد. جاو لعندي وهاد الناس المسؤولين يبحثوا في هاد الشيء هذا، يبحثوا فيه. 33 واحد اللي مستافده دا قطعه قطعه قطعه، الا انايا. لو كان عندي غير ولد ولا بنت انا راضي بهاد نص قطعه، ولا يمكن انا عندي عائلة مركبه، عندي تسعة ديال الاشخاص وجوج بنات مطلقين، نرميهم انا للكلاب المفترسة ياكلوهم في الزنقه. هادشي هاد الناس كديروا دابا تعيشوا هنايا؟ اخويا انا كنعيش انا والوليدات ديالي هنا، قسما بالله الا عايش انا وولادي هنا، انا والزوجة ديالي. وهذا الوليد هذا راه جالس مع امي في المنزل. عندي واحد الوالدة مريضه بعد ذلك، جالس هو وخوته مع امي، وانا والمراة ديالي واحد الوليد صغير كنجلسوا هنايا. جالس هنا خويا تيدير. كديروا تعيشوا؟ ملي كتجيبوا الماء، ملي الماء خويا كنمشي نسقيه، كنسقيه اخويا، ولا كيعطيوني الجيران الله يجازيهم بخير. هذا هو اللي كاين. انا كنطلبوا من الله ومنكم كسلطه رابعه، وكنطلبوا من المسؤولين يتواصلوا معنا ويتلحقوا معنا لعين المكان ويعطيونا حقنا. كنطلبوا من الله ومن سيدنا جلاله الملك محمد السادس الله ينصره ويشافيه وينصره على من عاداه. والحمد لله، اللهم لك الحمد. دابا النصر ديالنا، انتصرنا على الصحراء، الحمد لله، اللهم لك الحمد. حنا بغينا غير حقنا. هاد الحكومة راه فاشلة فاشلة فاشله، وهذا رئيس ديال مدينة فاس راه هلك هاد الناس الضعفاء، راه هلكهم هلاك لا يرثى له. الارض بايعه هنا ب3 دراهم رمزية للعمران، وحنا هلكنا في صحتنا. النهار الاول كان جا عندنا، ملي كان هنا رئيس ديال البلديه، جا عندنا قال لك اسيدي غادي تستافدوا اعاده الهيكله في عين المكان، وكل واحد غنعطيوه 80 متر. دابا كنتفاجئوا بان ولينا حنا جوج في النمره. كاينين تقريبا شي 15 واحد اللي مستافده جوج في النمرة و33 مستافده نعم سيدي نمره. ما عرفناش هادشي كي داروا له هادشي، اللهم الا منكر. حنا كنوصلوا هذا الصوت ديالنا للمسؤولين، الله يجازيهم بخير والله ينصر سيدنا والله ينصر سيدنا الله ينصر سيدنا. وانتم الله يجازيكم بخير انتم على التلاحق مع بنا في عين المكان، وشكرا والله يجعل الصوت ديالنا يوصل.